نيلي، انتي مخلفة ولدين وبنتين، لو بنت من بناتك جت النهاردة تقول لك انها بتحب، ايه النصيحة اللي ممكن تديها لها؟ بصي، هو في السن ده اعتقد مهما اديتي نصايح ما حدش بيسمع النصايح دي، محدش بس هيسمع يعني النصايح دي هنفترض غير لما تجرب وتقع. وخصوصا في السن الصغير ده. طبعا. غير هي لازم تجرب ولازم تعدي بالمشوار ده، لان مهما قلتي من هنا للصبح ولا ومش عارفه ايه، هتبقي انت بتقفي في طريق سعادتها وما بتحبيهاش، ويعني مش فاهماها هتلاقي في دراما كتيره قوي. فاسهل من ده عدي وروحي واعملي كل حاجه. بس برضو ارجع اقول لها اهم حاجه شغلك، كاريرك، ومستقبلك، ونفسك، ده مهم جدا. طب ايه التجربة الحياتية اللي انتي مريتي بيها وتتمني انه ولادك وبناتك ما يمروش بيها ابدا؟ لا، حاجات كتير. اكتر حاجة يعني حاسة انه لو تقدري تحميهم من ده، لانه طبعا ما بنقدرش نحمي اولادنا من اي الم من الحياة عامة يعني، بس لو في حاجة انتي عارفة قد هي مؤلمة وانتي عشتيها وعندك القدرة ان انتي تحميهم. الاكتئاب والاستسلام. الاستسلام. والاكتئاب. امتى حسيتي ان انتي كنتي؟ لا، مرات كتير، مستسلمة. مرات كتير قوي عديت بمراحل اكتئاب شديد قوي. تقريبا ما كنتش بخرج من البيت، يعني فاهمه، اللي هو في مرحله على طول مكتئبه. الاكتئاب بياكل البني ادم. يعني وخدي بالك مهما حد يقولك برضو مش هتسمعي الكلام، لازم انتي اللي تعدي المرحله دي. بس ايه اللي كان بيقويكي في المراحل دي، مراحل الاكتئاب ومراحل لما الانسان بيحس ان هو بائس ومستسلم ومش قادر يقوم من اول وجديد؟ ايه اللي كان بيقويكي؟ شغل. لان بتضطري تنزلي. لما بيبقى في شغل بيبقى في التزام، بيبقى في حاجات كتيره قوي متعلقه بوجودك. الخروج بره البابل دي بتقويكي وبتخرجك بره الاكتئاب ده. عشان كده مهم قوي الواحد الاكتئاب ده ما يديلوش اهميه، يديله كام دقيقه كده وبعد كده يطلع. نيلي